حسام باولو اول ركله بتبقى اصعب ركله. حسام باولو وعواد. حسام باولو يسجل. حسام باولو يسجل الهدف الاول لنادي سموحه. 1 سموحه لا شيء نادي الاسماعيلي. بنتكلم على ركلات الترجيح، ما بنكملش على الاهداف عشان الناس تحسب معانا. 1-0 في ركلات الترجيح. اول لعبة حسني عبد ربه القيصر. حسني عبد ربه ومواجهة مع مهدي سليمان. حسني عبد ربه ويضيع حسني عبد ربه، ويستمر مسلسل تألق مهدي سليمان بيصد ركلة جزاء وركلة ترجيح. وطبعا هناك فرق بين ركلة الجزاء وركلة ترجيح عشان نقول برضو اللي مش عارف. ركلة الجزاء دي بتبقى جوه المباراة، خلصت المباراة مفيش جزاء، بقى اسمها ركلة ترجيح عشان ترجح بين الفائز والمهزوم. ركلة الترجيح الأولى بتضيع من نادي الإسماعيلي. ركلة الترجيح الثانية إسلام محارب، والتشجيع لمحمد عواد من الجماهير اللي موجودة في استاد إسماعيلية. وادي إسلام ويسجل. إسلام رايح لها والله عواد، رايح لها عواد، لكش حظ يا عواد. إسلام محارب بيسجل ركلة الترجيح الثانية. 2 سموحة لا شيء نادي الإسماعيلي، ولكن الإسماعيلي لاعب ركلة واحدة. ودي ركلة الترجيح اللي جاية. يا سلام، يعني ايه حاططها في حتة صعبة جدا إسلام محارب. وادي بقى ركلة الترجيح التانية لنادي الإسماعيلي. شكري نجيب. وركلة الترجيح التانية نادي الإسماعيلي. شكري نجيب ويسجل. يا سلام يا شكري، يا سلام يا شكري. عملها على شمال حارس المرمى مهدي سليمان. بالتأكيد طبعا مش هيصد كله مهدي سليمان، ولكنه متألق، مفيش كلام في ركلات الترجيح. في بعض الحراس كده يعني كانوا مميزين جدا في ركلات الترجيح او ركلات الجزاء، يعني يمكن على رأسهم نادر السيد نجم نادي الزمالك والاهلي ومنتخب مصر. نادر السيد كان مميز جدا في تسديد او في تصدي لركلات الجزاء. وادي بقى ايمن اشرف القدم اليسرى، ومحمد عواد مواجهة مع ايمن اشرف. راجع لحد منطقة الجزاء ايمن اشرف. يا سلام يا ايمن، يا سلام يا ايمن. غير وش رجله في اخر لحظة وفتح وش رجله للخارج، خدع بيها حارس المرمى. شوف حضراتكم، عمل انه هيشوط ناحية الشمال وفتح وش رجله في اخر لحظة وسجل ركلة جزاء، ركلة ترجيح ثالثة لنادي سموحة. 3 سموحة 1 نادي الإسماعيلي. ركلة الترجيح الثالثة لنادي الإسماعيلي طه عادل. طه عادل ومهدي سليمان. مهمة جدا ركلة الترجيح يا طه للإسماعيلي، وسدد طه. وحظك حلو يا طه، اليوم ده يا طه يومك، لأن لو ما كانش يومك كانت خبطت وطلعت. 3-2. ركلة الترجيح دي لو ضاعت كان لو سجل نادي سموحة كان فاز. بيعيد مرة أخرى الأمل لنادي الإسماعيلي. طه عادل بتسجيله ركلة الترجيح الثانية، يبقى 3-2. وادي بقى مانجا. ركلة الترجيح الرابعة أحمد نبيل. مانجا. يا سلام يا مانجا، يا سلام يا مانجا. هدوء أعصاب يحسد عليه، بيسجل أحمد نبيل مانجا. يبقى نادي سموحة عنده فرصتين. الفرصة الأولى إن تتصد ركلة الترجيح دي، نقول مبروك لسموحة. الفرصة الثانية إنه يسجل ركلة الترجيح اللي جاية، وبرضه نقول مبروك لسموحة. إلا بقى لو لعواد رأي آخر. كينيث إيكيتشوكو اللاعب النيجيري.
ركلة الترجيح الرابعة للدراويش، ومواجهة مع مهدي سليمان. كينيث إيكتشوكو والقدم اليمنى، ومهدي سليمان. كينيث إيكتشوكو، أجمل ضربة، أجمل ضربة قوية في الزاوية العليا في منتهى الصعوبة. بيسجل كينيث إيكتشوكو الهدف الثالث لنادي الإسماعيلي. 4 سموحة 3 الإسماعيلي. وركلة الترجيح قد تكون الأخيرة، قد تكون الأخيرة وقد لا تكون. محمود سيد والقدم اليسرى. محمود سيد ومواجهة مع سموحة، لو دخلت نقول ألف مبروك سموحة. محمود سيد وألف مبروك.